على بالنا باللي قاع فات علينا un moment وين كومبارينا الشكل ولا ال comportement تاعنا مع الشكل ولا ال comportement تاع une autre personne، و des fois توصل بينا وين نقارنو حتى حياتنا مع حياة les autres. علاش نوصلو حتى نقارنو رواحنا مع les autres؟ Est-ce que هو le sentiment تاع باللي ماناش satisfaits برواحنا، يعني le sentiment تاع عدم الرضا عن النفس، ولا ماناش satisfaits بحياتنا ولا واش؟ Tout d'abord، في la société تاعنا c'est difficile باش تعيش بلا مقارنات، parce que ملي نكونو صغار و l'entourage تاعنا يكومباري فينا ب les autres enfants. شوف هذاك البزط كيفاش عاقل، ولا شوف كيفاش يقرا غاية. Des fois توصل حتى وين يقولولنا بلي هذيك la personne خير منك. حتى كي كبرنا مازالت هادي la comparaison في حياتنا، soit في الخدمة ولا في les diplômes، وكاين même des personnes اللي كومبارو des choses incomparables، ce qui fait هادي la comparaison ولات جزء من l'identité تاعنا، parce que كبرنا عليها ولينا نحسو بلي رانا jugés tout le temps، وحتى وصلت وين ولات partie من la personnalité تاعنا. لو كان نبغو نقسمو la comparaison نلقاو deux types: la comparaison négative et destructive، اللي هي en arabe المقارنة السلبية والهدامة، وهذه اللي تخلينا ندخلو في dépression وبزاف امراض نفسية، و aussi ترونفورسي عندنا الغيرة والحسد، حتى نوصلو نحقدو على une personne parce que عندها des choses ما عندناش ولا ما قدرناش نوصلولها. وهذا الشيء هو le résultat تاع كي ما يكونش عندنا confiance في رواحنا وما نكونوش راضيين بواش عندنا. كون نجو نحكو شوية على الرضا، parmi les choses اللي نكومبارو فيها هي الارزاق، وربي ما قسمش الارزاق بالتساوي mais بالعدل. Ça veut dire واحد ربي رزقو دراهم والاخر صحة، mais حنا toujours نشوفو ربي واش مد l'autre personne، mais jamais شفنا واش قلع لها. نشوفوها غير كي تكون فرحانة، mais jamais شفناها كي تكون زعفانة. Alors الرضا هو لازم تكون راضي بواش كتب لك ربي سبحانه. وال type deuxième هو la comparaison positive، اللي هي en arabe المقارنة الإيجابية، وهي كي نقارنو رواحنا ب les autres وتجينا l'inspiration منهم باه نديرو des belles choses، ولا كي نديرو une personne القدوة تاعنا ونستافدو من l'expérience تاعها. وكاين même des fois وين نديرو des personnes la source de motivation تاعنا باه نوصلو لشرانا باغيين. Parmi les questions اللي يدورو بزاف في الراس تاعنا هي كيفاش نديرو باه نحبسو هادي la comparaison. Tout d'abord، il faut نتفكرو بلي كاين des filtres في la vie، ماشي قاع اللي نشوفوه ولا نسمعوه vrai، parce que l'être humain يبارطاجي juste واش حاب les autres يعرفو، et bien sûr il va partager le bon côté من الحياة تاعه. واحد ما يخلعنا parce que personne ne publie ses échecs. Et aussi لازم نشوفو le progrès تاعنا، parce que حنا toujours نشوفو غير le manque اللي عندنا ونفوكاليزو بزاف sur le résultat final، وحاسين روحنا ما راناش assez، ما راضيينش بواش عندنا، alors que non، لازم نشوفو le progrès اللي نديرو في حياتنا ولواش وصلنا لحد الان. Il faut aussi تكون عندنا une conscience باش نردو la comparaison négative لحاجة positive وين تولي une source de motivation. لازم نتعلمو ندو واش نحتاجو pour bien créer ce qu'on veut. ماشي obligé نكونو des copies على les autres، mais نقدرو نستافدو من leurs expériences. Et au final نقولكم بلي la comparaison tue le bonheur، donc لازم نعيشو حياتنا sans se comparer aux autres، parce que vraiment اذا دينا l'habitude نكومبارو رواحنا ب les autres négativement غادي نعيشو tristes و ما نافونسوش في حياتنا.